Donc la troisième fonction l'endée est 2x moins racine x. Donc à la fonction, donc la première des choses, on va نحسبوا d de f. Donc calculons d de f. شنو هو العدد ولا d de f عندي هنايا شنو هو شنو لا كونديسيون فين عندي غادي تكون عندي غير في هاد لا سول هاد التعبير هذا لا سول اكسبريسيون. يعني شنو خصني x خصو يكون supérieur ou égal à 0 خصو يكون بوزيتيف باش نقدر نحسب هنايا. دونك دي دو اف ديالي شنو هي خص اعداد موجبه هما اللي نقدر نحسب بهم. دونك من 0 حتى بلوس لانفيني. داكوغ اف دو 0 داخل في الانترفال نقدر نحسب اف دو 0 ياك. دونك ما غاديش نحتاج نحسب دي ليميت هنايا. فوقاش كنحسبوا لي ليميت كنحسبوهم في دي بوين اللي ما نقدروش نحسبوا فيهم الصوره ديال العدد. دونك اف دو 0 هي 2 فوا 0 موان 0 اللي هي تساوي 0. دونك هاد لا فونكسيون هادي مالها راه تدوز ليا من اصل المعلوم. داكوغ اشنو بقى لينا في بلوس لانفيني. كيفاش غتكون في بلوس لانفيني كيفاش غادي تكون غادي نمشيو نحسبوا لا ليميت لوغسك اكس طونفيغ بلوس لانفيني ديال اف دو اكس. دونك شنو غادي تعطيني هنايا سي لا ليميت غتعطيني لا ليميت بلوس لانفيني ديال 2 اكس موان راسين اكس. الا جيت عاودت هنايا شحال غتعطيني سي بلوس لانفيني موان وهنايا تعطيني بلوس لانفيني. وهذه سي اون فورم اللي هي indéterminé donc je dois يعني خصني نحيد هذيك l'indétermination. d'accord. donc باش نحيد لا فورم indéterminée هنايا في هاد لا فونكسيون ديالي كيسكو جو في فير غادي نمشي نحاول ها هي x تنفيغ بلوس لانفيني ديال 2x موان راسين x غادي نحاول نعمل ب x. دونك سي لا ليميت لوغسك x تنفيغ بلوس لانفيني ديال x عامل لاش ل 2 موان الا عملت باكس هنايا غادي تبقى ليا 2 ولا عملت باكس هنايا غادي تبقى ليا خصني نقسم على اكس. دونك دو راسين اكس على اكس اللي هي لا ليميت لوغسك اكس تنفيغ بلوس لانفيني ديال اكس 2 موان راسين اكس على اكس. هاد راسين اكس هي راسين اكس اس 2 هاني نكتبها هنايا هي راسين اكس اس 2 حيت كنخدم في بلوس لانفيني يعني اعداد موجبه ما عنديش فيها مشكل. داكوغ باغ لا سويت هاد راسين اكس مع هاد او كاري غادي تختزل غتبقى ليا واحد على راسين اكس. دونك شنو غادي تعطيني سي لا ليميت ايغال لا ليميت في بلوس لانفيني ديال اكس عامل 2 موان 1 سور راسين دو اكس. دابا نعوض ونشوف شنو غادي تعطيني لا فونكسيون ديالي. هنايا غادي تعطيني سي بلوس لانفيني عامل 2 موان 1 سور بلوس لانفيني. 1 سور بلوس لانفيني هي 0. دونك هي تعطيني 2 فوا بلوس لانفيني اللي هي بلوس لانفيني. داكوغ دونك انا حسبت لا ليميت ديال اف دو اكس بلوس لانفيني عطاتني بلوس لانفيني. لا دوزيام دي شوز فاش كنحسب الليميت في لانفيني وكتعطيني لانفيني اوتوماتيكمون كنمشيو ندوزو نشوفو واش عندنا دي برونش بارابوليك نمشيو نحسبو هاد لا ليميت اف دو اكس سور اكس. داكوغ دونك كالكولون هاد لا فونكسيون هادي سي لا ليميت في بلوس لانفيني ها هي ديال 2 اكس على اكس موان راسين اكس على اكس. شنو كتساوي ليا 2 اكس على اكس كتمشي كتبقى ليا هاهي اكس مع اكس كتمشي كتبقى ليا 2. داكوغ موان راسين اكس على راسين اكس حنا ديجا حسبناها. راسين اكس على راسين اكس بينا انها كتساوي واحد على راسين اكس. دونك ما غاديش نعاودو فيها لي كالكول. نعوض هنايا في بلوس لانفيني هادي غادي تمشي لزيرو. شنو كتبقى ليا في لا ليميت كتبقى ليا 2. دونك لقينا واحد العدد اللي مالو تيخالف الزيرو. واش نقدر نستنتج شي حاجه؟ مازال ما نقدرش. دونك جو دوا كالكولي دابا لا ليميت في بلوس لانفيني دو اف دو اكس موان ا اكس. داكوغ دونك اف دو اكس موان ا اكس وهاد الا ديالي راه هو هاد الجوج اللي لقينا دابا هنايا. دونك سي لا ليميت في بلوس لانفيني غادي نعوض اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ دونك شفناها انها هي 2 اكس موان راسين اكس. داكوغ موان 2 فوا اكس اللي هو اكس. دونك موان 2 اكس باش نحسب هاد التعبير كامل. 2 اكس موان 2 اكس كتمشي ليا كتبقى ليا سي لا ليميت في بلوس لانفيني ديالاش 2 موان راسين فوالا موان راسين اكس. هادي لا عاودت هنايا سي بلوس لانفيني مع لو موان سي موان لانفيني.
داكوغ. دونك حسبت درت لي كالكول ديالي دابا هنايا. حسبنا في الاول ليميت في بلوس لانفيني لقيناها بلوس لانفيني، اف دو اكس سور اكس لقيناها كتساوي جوج. دابا حسبنا هادي، حسبنا اف دو اكس موان ا اكس لقيناها كتساوي ليا موان لا لانفيني. داكوغ. دونك شنو هي الانتربريتاسيون اللي تنعطي هنايا؟ غادي نقولو شنو؟ غادي نقولو ان سي دو اف يعني لا كورب دو لا فونكسيون سي دو اف مالها الى اكسبت ولا الى دمي اشنو اون برونش. قبيله حيت لقينا زيرو قلنا اون اسامبتوت، دابا هنايا لقينا لانفيني كنقولو اون برونش بارابوليك. هاد لا برونش بارابوليك كيفاش دايره ليكواسيون ديالها لا برونش بارابوليك؟ دونك حيت حسبنا شنو؟ حسبنا الليميت ديال العدد لقيناها تتساوي ليا باردون، لقينا ديال اف دو اكس لقيناها كتساوي ليا جوج. فوالا قلنا اون برونش بارابوليك، قلنا سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك. كيفاش دايره لا برونش بارابوليك ولا لا ديريكسيون ديالها؟ دايما فاش نقولوا برونش بارابوليك راه خصني لا ديريكسيون دو ديريكسيون l'axe, la droite, pardon, la droite, de direction, la droite, d'équation, y, تساوي ax, و شحال لقيناه هو 2, donc il y a 2x, donc d'équation y égale 2x, fin, donc au voisinage, فين حسبنا حنا لا ليميت؟ حسبناها au voisinage de plus l'infini. حيت لا ليميت حسبناها au voisinage de plus l'infini. دونك ليميت بلس لانفيني غادي بلس لانفيني. دونك عرفنا حنا لا برونش بارابوليك كيفاش غادي ترسم. سا فو دير كوا؟ هادشي شنو تيعني ليا؟ تيعني ان لا فونكسيون ديالي الا جينا باش نرسموها بحال هكا، كيفاش غادي نرسموها بحال هكا؟ لا دروات باردون لو روبير غنرسم لا دروات 2x، دونك هي تدوز من اصل المعلم، ولا عطيت هنايا واحد غادي نعطي هنايا جوج، وكديز ليا من هاد النقطة هادي. دونك لا دروات دايرة بحال هكا. داكوغ. لا فونكسيون مالها تدوز ليا من الزيرو، وعندها اون برونش بارابوليك. هادي عندها اون برونش بارابوليك. دونك فوالا لا فونكسيون قلنا كدوز من الزيرو وغادي تمشي هنايا عندها اون برونش بارابوليك، يعني غادي تمشي شي حاجه بحال هكا. داكوغ. دونك حاولوا تراسيوها بجيوجيبرا، تراسيو هاد لا دروات هادي. دونك باردون هاد لا دروات اللي قلنا هي y كتساوي 2x، وتراسي لا فونكسيون ديالك هذا هو سي دو اف، وحنا رسمنا لا برونش بارابوليك.